بصراحة كانت تجربه كثير حلوة بالنسبة لي. اسمع الطرب يا حبيبي. ضد مين يا حبيبي، ضد مين؟ أول حلقة باسم عرب GT ليومك هذا ما في فيديو بعرب GT ما بينتهي بهاي الاسم. للعالمية باسم العرب. مع عرب GT. مع عرب GT.